السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بجميع زوار صفحة المحاسب وكذلك قناة المحاسب على اليوتيوب. مرحبا بالجميع، شكرا بزاف على الدعم ديالكم، على الناس اللي دايرين اعجاب بالصفحة ومتابعينها ومتفاعلين معها. شكرا بزاف على الناس اللي مابونيين عندي في لاشين ديال لو كونطابل طبعا من واخا ماشي عدد اللي هو كبير، ولكن كنفتخر باللي عندي هاد الناس في الصفحه ديالي. شكرا لكم بزاف بزاف. نبغي نوضح هو انه لاباج هي لاباج، السلوغون ديالها هو هذا، يعني الشعار ديالها هو هذا، وهذه هي الباج اوفيسيال www.facebook.com/the هذه هي الصفحة الرسمية. كذلك الصفحة هذاك القناة الرسمية باليوتيوب هي www.youtube.com/channel/le comptable. وكذلك الصفحة الرسمية الشخصية ديالي، يعني الصفحة الشخصية ديالي أنا هي هذه، عبد العزيز الحفياني هي اسم ديالي. اليوم بغينا نشوفوا واحد الموديل اللي هو مهم من بين الموديلات ديال الناس صحاب دوزياماني في الكونطابيليتي والجيستيون، وصحاب الناس صحاب دوزياماني في لافاك، يعني السيمستر الاول السيمستر الثالث. دونك اليوم يعني بعد انقطاع طويل على القناة غادي نبدا بهذا الموديل. نتمنى اننا نحاول انني نتوفق ان شاء الله باذن الله تعالى، وهادشي اللي كنتمنى انني نشرح هذا الموديل ونبسطه بطريقه اللي هي بسيطه وسهله ويفهموه الجميع. دونك لا كونطابيليتي، كاين عندنا لا كونطابيليتي جينيرال ولا كونطابيليتي اناليتيك. دونك لا كونطابيليتي جينيرال عندها واحد الفيزيون اللي هي بحال قلتو من الفوق، يعني مثلا شدينا الدار وشنا من الفوق غادي نشوفوا، غادي يبان لنا فوالا فيها فيها كيبان لنا مثلا هذا الصالون، هذا طن كتبان واحد الفيزيون جلوبال. ولكن الا دخلنا للدار لداخل، يعني الا دخلنا من الباب دخلنا شنا غادي نلقاو البيت، واحد البيت على اليمين ديالنا، طواليت قدامنا، كاين واحد لافابو على اليسار، كاين واحد الكوزينه، كاين جوج بيوت اخرين باه لي الصالون. يعني هنا كاين فرق ما بين لا كونطابيليتي جينيرال ولا كونطابيليتي اناليتيك. لا كونطابيليتي جينيرال هي واحد فيزيون جلوبال، يعني جينيرال. يعني بالنسبه لا كونطابيليتي اناليتيك هي واحد فيزيون اللي هي بلي ديتاي، يعني دقيقه. دونك غادي نبدا بواحد الانتروداكسيون وقبل ما نبدا هو ان انا كنعتمد على ابراهيم عويد. علاش؟ انا كاين بزاف، كاين الفشاري عبد العزيز اللي هو الاستاذ كنحترمه، هو علاش كنخدم هنايا. ولكن بالنسبه لابراهيم عويد هو واخد واحد الامور ببساطه، يعني كيقدم الموديل واخا كيكونوا بعض المرات الاغلاط، خصوصا بزاف في هذاك لا فيسكاليتي، كاين بزاف ديال الاغلاط تم في التمارين عنده، وانما هو كياخذ الامور ببساطه وسلاسه وسهوله، يعني ما كتلقاش مشكل ملي كتراجع فيه. كذلك القباج حتى هو مزيان، وكاين اللي كاين في الشارع عبد العزيز حتى هو داك ثاني نيفو طالع. دونك غادي نبداو l'introduction générale، يعني هذا الكتاب ديال الاناليتيك. Si les origines de la comptabilité générale peuvent remonter au Moyen Âge, la comptabilité analytique d'exploitation est l'apparition récente dont on par la comptabilité industrielle. هنا كيعطينا لا كونطابيلتي، في هذه الفقره كيقول لك ودي لا كونطابيلتي اناليتيك راه هي جات قبال، يعني كانوا كيستعملوا الناس قبال لا كونطابيلتي اما تبان الكونطابيلتي جينيرال. وحنا معارفين باللي ان لا كونطابيلتي يعني في لو تيرم ديالها انها كانت كتستعمل من القدم، يعني غير لو فيت انك تحسب ودير دي بريفيزيون ديالك على واحد الحاجه وتحسبها وتكالكوليها، ودائما في واحد لا بيريود كتشوفش عندك واش ليك ولا الناس اللي كيتسالوا، راه هذيك صافي لا كونطابيلتي. Donc, limite de la comptabilité générale. La comptabilité générale considère une entreprise dans un ensemble et décrit ses relations avec l'environnement externe sans prendre en considération les flux internes. Donc, la comptabilité générale ما كتهتمش لينا بلي flux internes، يعني كتشوف لينا les flux externes internes en général. La comptabilité générale est une des fins juridiques. Elle est destinée à informer des régions et des tiers sur la situation financière de l'entreprise par l'établissement des états de synthèse. يعني هنايا بأن la comptabilité générale فإنما هي مهمة بالنسبة للآخرين، يعني l'externe ديال l'entreprise، يعني l'extérieur ديالها، l'extérieur ديال l'entreprise
هو اللي مهمه لهذا الكونتابيلتي جينيرال. علاش كنديروا كونتابيلتي جينيرال؟ افان ليطا يعني لي فورنيسور لا لي زورغانيزم فينونسي انهم يعرفوا لا سيتياسيون فينونسيير ديالنا. باغ كونطخ لا كونتابيلتي اناليتيك هي واحد الكونتابيلتي اللي حنا اللي كنستافدوا منها حنا كاونتربريز. يعني كتشوف لينا لي فلي انترن اللي كاينين في لونتربريز وحنا اللي كنستافدوا منها. دونك la comptabilité générale aboutit à la détermination d'un résultat global par la confrontation des charges et des produits de l'exercice comptable. Ce résultat global n'apporte pas des informations suffisantes aux gestionnaires de l'entreprise pour prendre des décisions. يعني أن la comptabilité générale ملي كنحسبوا حنا الريزلتا اش عندنا الريزلتا كونطابل هي لي برودوي موان لي شارج سيتو. كتعطيك لنا واحد الريزلتا يا اما بينيفيس يا اما بير كالكو سوا لو مونطون كالكو سوا لو سين موا او بليس. المهم كتعطينا واحد الريزلتا اللي حنا ما عارفينش منين جات. يعني ملي كنقول لك ملي كيكون عندي انا واحد البيرت ملي كندير لي برودوي موان لي شارج كنقول له ديك البيرت منين جاني. هنا كيطرح السؤال والكونطابيلتي جينيرال ما تقدرش تجاوبني عليه ملي كنقول اشنا هو المصدر ديال هذا البيرت. فوالا اذا ملي كيكون عندنا بزاف ديال لي برودوي بزاف ديال سميتو ديال يعني ولا مثلا كيكون عندنا دي بريستاسيون سيرفيس كيكون عندنا يعني لي برودوي ديال لونتربريز ماشي محصوره انها كتنتج لنا مثلا واحد الساعات اليد ولا مثلا كتنتج لنا مثلا كتنتج لنا البيسيات ولا الهواتف ولا سميتو. يعني حنا خاصنا نعرفوا شاك يعني البرودوي يقدر يكون سيرفيس يقدر يكون خدمه يعني غير يعني راه سيتين فونت. يعني ان مثلا تجي واحد الشركه وتقاد لنا واحد الطريق وتقاد لنا هذيك راه سيتين فونت يعني بريستاسيون يعني طرافو هذاك. دونك باغ اكزومبل يعني واحد اكزومبل l'entreprise Kamal est une entreprise industrielle spécialisée dans la fabrication et la commercialisation de deux produits A et B. هنا في هذا المثال غادي نضربوا مثال لهذه القضيه يعني ديال لو ريزلتا au niveau de la comptabilité analytique au niveau de la comptabilité générale. إذا في 31/12/2010 les charges et les produits de l'entreprise Kamal se présentent comme suit. عندنا les charges هما وعندنا les produits ديالنا وهاد l'entreprise كتكوميرسياليزي دو برودوي A et B. عندنا les charges consommées de matières et fournitures هما 450,000 charges personnelles 150,000 dotation d'exploitation 80,000 autres charges d'exploitation 20,000 وعندنا les ventes de produits finis هي 650,000 درهم. إذا كالكولي لو ريزلتا دو لونتربريز كامل 31/12/2010 يعني تو سامبلومون لي فونت دو برودوي فيني موان لي زاشا كونسومي دو ماتيير فورنيتير موان لي شارج بيرسونيل موان لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون موان لي زوتر شارج غادي تعطينا لو ريزلتا كونطابل دو لونتربريز كامل. إذا لي برودوي موان لي شارج هي 650,000 ناقص 700,000 كتساوي ناقص 150,000 درهم. السؤال الثاني قال لك ديتيرميني لو برودوي لو بلي رونطابل جوستيفي تا ريبونس يعني اشنا هو البرودوي اللي فيه الربح بزاف. دونك هنايا عطاونا يعني هنا فون دو برودوي فيني داخله فيها A et B. دونك هنايا ما نقدرش انني نديتيرميني اين هو البرودوي اللي بلي رونطابل. Ce résultat est global, il ne permet pas de déterminer quel est le produit qui est responsable de cette perte. Afin de connaître l'origine du résultat, les dirigeants doivent mettre en place une comptabilité analytique. يعني ملي كنهضروا هي اشنا هي لا comptabilité analytique هي comptabilité التحليليه يعني بحال قلتي المحاسبه التحليليه. Pour compléter la comptabilité générale à remédier à ces lacunes, les entreprises mettent en œuvre un autre type de comptabilité, c'est la comptabilité analytique d'exploitation. يعني حنا باش داك النقص اللي عندنا في لا كونطابيلتي جينيرال باش نتفاداو اننا نسدوه درنا لا كونطابيلتي اناليتيك. اشنا هي لا كونطابيلتي اناليتيك واشنا هما لي زوبجيكتيف ديالها. دونك لي زوبجيكتيف دو لا كونطابيلتي اناليتيك اول حاجه لا CAE est un système de traitement de données, c'est un outil de gestion destiné à suivre et à examiner les flux interne de l'entreprise afin de fournir aux dirigeants les informations nécessaires à la prise de décision. إذا هنايا كما قلت لكم بأن لا كونطابيلتي اناليتيك كتهتم بلي فلي انترن دو لونتربريز يعني داكشي اللي كيجري في الداخل ديال لونتربريز. عندي انا واحد برودوي عندي واحد الشركه كدير بزاف ديال لي برودوي A B C D يعني شاك برودوي كنعرف شنو هي لا ماتير شحال ديال لا ماتير بروميير خدا ليا شحال ديال المان دوفر شحال ديال لي فورنيتور يعني شاك برودوي
عندي فيه لي شارج ديالو وعندي لا رونطابيليتي ديالو، شحال كيجيب لي ديال الرونطابيليتي. هذه هي لا كونطابيليتي اناليتيك. وكتعطي يعني باش تعرف باش لي ديريجون ديال يعني لي زاسوسي لي زاكسيونير ديال الشركه، يعني الناس اللي كيسيروا الشركه يقدروا انهم ياخذوا القرار الصائب والصحيح. يعني مثلا على سبيل المثال عندي دو برودوي A et B C، ثلاثه دي برودوي A B C. كنشوف انايا لا رونطابيليتي ديالهم مثلا A و B، يعني A يعني الريزلت ديال A بلس B بلس C بوزيتيف. ولكن ملي كندخلوا حنا للكونطابيليتي اناليتيك كنشوفوا شحال ديال لي شارج خدا ليا A، كنشوف شحال حققنا ديال الشيفر دافير، يعني الربح اللي حققنا في برودوي A ونقصنا منه لي شارج ديال لو برودوي A باش نصنعوا البرودوي A، عطاني ريزلت بوزيتيف. مشيت لبي نفس المسؤول، ولكن ملي مشيت للسي يعني داكشي اللي بعت انا في السي ونقص منه لي شارج اللي خسرت انا على السي لقيتو باللي راه نيجاتيف. دونك علاش انا غادي نبدا نصنع على السي مع العلم ان A و B يعني الريزلت ديالهم بينيفيس يعني ماشي بيرت. دونك كان اليميني هاد السي. هذه هي لا ديسيزيون هنا باش الناس كيخدموا pour mieux. يعني عندنا واحد ليكزومبل هنايا ثاني اخر قال لك سيدي pour mieux contrôler la gestion de son entreprise, les dirigeants de l'entreprise Kamal décident de calculer le résultat des deux types de produits. La ventilation des charges se présente dans nos tableaux suivants. اذا هنايا باش يكونتروليو الشركه ديالهم ويكون عندهم واحد يعني واحد التسيير اللي هو محكم في لونتربريز، اش داروا هما؟ قالوا غادي نتبعوا كل برودوي عن اللي كنصنعوا اي منتوج يعني اللي عندهم A و B، غادي نشوفوا لي شارج اللي كنخسروا على A ولي شارج اللي كنخسروا على B. فوالا، وشحال بعنا في A وشحال بعنا في B. دونك بالنسبه لي شارج ديالنا اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتير، بالنسبه للبرودوي A 250,000 والبرودوي B 200,000. شارج بيرسونيل 190,000 بالنسبه للبرودوي A، 60,000 بالنسبه للبرودوي B. لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون 45,000 بالنسبه للبرودوي A، 35,000 بالنسبه للبرودوي B. اوتر شارج ديكسبلوطاسيون 15,000 بالنسبه للبرودوي A، 5000 بور البرودوي بي. اذا التوتال ديال لي شارج ديال البرودوي هي 400,000، يعني 400,000 درهم خسرتها انايا على البرودوي باش ننتجو. وشحال بعت فيه فون دو برودوي فيني 280,000. دونك انا بعت 280,000 في البرودوي وخسرت عليه 400,000. دونك هنايا اشنا هي لي ريزولتا عندي باينه، لا ريزولتا راه بيرت بالنسبه للبرودوي نمشيو للبرودوي بي. البرودوي بي خسرت عليه 300,000 درهم وداكشي اللي بعت فيه 370,000 درهم. دونك انا بعتو ب 370,000 درهم داكشي اللي ندير بي. دونك عندي بلي رونطابل 370,000 ناقص 300,000 كتعطيني واحد بينيفيس ديال 70,000 درهم. دونك لو بلي رونطابل هو بي. دونك بالنسبه للريزلتا اناليتيك ديال هي ناقص 120,000، البرودوي بي هو بلا زائد 170,000. دونك هنا عندي واحد بينيفيس بالنسبه لبي وبيرت بالنسبه ل اذا لو بلي رونطابل هو بي. يعني هنا عندهم واحد الحل، هو انهم يإليمينيو يعني ابونديو لا برودكسيون لا فابريكاسيون دي برودوي ولا اوغمونتي لو بري دو فونت ديال البرودوي ولا انهم يعني ينقصوا لي شارج ديال البرودكسيون، يعني يشوفوا حل اللي ينقصوا به لي شارج ديال البرودكسيون. هادو ثلاث الحلول من بين الحلول المقترحه لهاد الشركه. ختاما غادي نشوفوا واحد الطابلو اللي هو طابلو ديال المقارنه ما بين لا كونطابيليتي جينيرال وما بين لا كونطابيليتي اناليتيك. بالنسبه لي كريتير ديال لا كومباريزون او ريغار دو لوا، فيزيون دو لونتربريز، لوريزون ديالها، ناتير دي فلي اوبسيرفي، دوكيمون دو باز، لو كلاسمون دي شارج، لي زوبجيكتيف، لي ريغل، ليوتيليزاتور. بالنسبه لا لوا لا كونطابيليتي جينيرال هي اوبليغاتوار. لا كونطابيليتي جينيرال اوبليغاتوار بار لا لوا، وخاصك على الاقل في الاخر ديال العام على الاقل او موان باغون خاصك ايطابلي لي زيتا دو سانتيز تدفعهم للدوله. بالنسبه لا كونطابيليتي اناليتيك فاكولتاتيف، لا كونطابيليتي اناليتيك ديال الشركه با ديال الدوله. لا فيزيون دو لونتربريز يعني كيفاش الكونطابيليتي جينيرال كتشوف لونتربريز، كتشوفها بواحد الصفه اللي هي جينيرال عامه وصفه عامه. لكن الكونطابيليتي اناليتيك كتمشي على الديتاي يعني دقيقه، يعني لوريزون ديالها يعني الباسي
يعني دائما الكونطابيلتي جينيرال حنا اونروجيستريو لي فلي اللي داروا. ما يمكنش انني اونروجيستري في لا كونطابيلتي جينيرال شي فلي اللي مازال ما دار. باغ كونطخ لا كونطابيلتي اناليتيك يعني الفيزيون دي لوريزون ديالها هو الباسي، يعني داكشي كتسيز داكشي اللي ديجا مشى، وكنديروا دي بريفيزيون يعني توقعات لداكشي اللي جاي. ناتيغ دي فلي اوبسيرفي بالنسبه لا كونطابيلتي جينيرال كما قلنا انك كتشوف فيها لو فلي اكسترن، يعني ما بين الشركه الدوله، الشركه لي زورغانيز فينونسيي، الشركه لي بيرسونيل، الشركه يعني لي زورغانيز سوسيو. بالنسبه الكونطابيلتي اناليتيك كنشوفوا فيها دي فلي انترن داخل ديال لونتربريز، يعني لي زاتولي كنمشيو لاتولي كنشوف واش فيه اي ديبارتمون كنشوف واش فيها، يعني شحال كتخسر شحال هادي شحال. دوكيمون دو باز بالنسبه للكونطابيلتي جينيرال يعني لما كان لا فاكتور راه ما غاديش اونجستري والو في لا كونطابيلتي جينيرال. باغ كونطخ الاناليتيك يعني كاين دو دوكيمون اللي هما اكسترن وكاين لي دوكيمون اللي هما انترن بارل، يعني الفاكتورات دي بون ديال يعني بزاف ديال الحوايج. الكلاسمون ديال لي شارج بالنسبه للكونطابيلتي جينيرال كنكلاسيو بار ناتور، يعني الطبيعه ديال لا شارج. بالنسبه للكونطابيلتي اناليتيك بار ديستيناسيون، يعني هذاك ديال هذيك لا شارج فين غاديه. بالنسبه لوبجيكتيف ديال الكونطابيلتي جينيرال هو ان يكون عندها واحد يعني يعني لا سيتياسيون فينونسيير ديال لونتربريز انها تانفورميها لي ديريجيون، تانفورميها لي تيار. بالنسبه لوبجيكتيف ديال الكونطابيلتي اناليتيك واحد اوبجيكتيف ايكونوميك، يعني انا كندير واحد الكونطابيلتي اناليتيك لي برودوي ديالي علاش باش نعرف انا اشنا هو البرودوي لو بلي رونطابل، كيفاش انني نحاول انني نقص لي شارج ديالي باش نبرودوي اكثر، نقص لي شارج ديالي. هادشي اللي كنعرف انا لا كونطابيلتي اناليتيك. لي ريغل بالنسبه لا كونطابيلتي جينيرال راه ريجيد ونورماتيف، يعني لا كونطابيلتي جينيرال كدار بواحد الطريقه قانونيه، يعني كتنتبعوا واحد القانون لو كود جينيرال، يعني لو كود دو نورماليزاسيون جينيرال كونطابل، يعني قانون كنتبعوه ماشي شي حاجه يعني منا وجبد. دونك لي ريغل بالنسبه لسميتو الكونطابيلتي اناليتيك، بالنسبه لا كونطابيلتي اناليتيك سوبل اي ايفوليتيف، يعني لا كونطابيلتي اناليتيك عندها واحد القانون اللي هو سوبل، يعني انا نتحكم فيها كيما بغيت. انا كندير كونطابيلتي اناليتيك ديالي كنتحكم فيها. ليتيليزاتور ديال لا كونطابيلتي جينيرال ديريكسيون اي لي تيار، بالنسبه لا كونطابيلتي اناليتيك توت لي ريسبونسابل ديال الشركه. بون هذا كان في الحلقه، هذه هي الحلقه الاولى هضرنا فيها على لا كونطابيلتي جينيرال ولا كونطابيلتي اناليتيك وشنو هو الفرق بيناتهم، وهضرنا على لي زوبجيكتيف ديال لا كونطابيلتي اناليتيك، وكما هضرنا من قبل على لي ليميت ديال لا كونطابيلتي جينيرال، وهضرنا على لي زوبجيكتيف ديال لا كونطابيلتي اناليتيك، وقارنا ما بين لا كونطابيلتي جينيرال ولا كونطابيلتي اناليتيك. بهذا كنختموا، والسلام عليكم ورحمه الله. في الحلقه القادمه اللي غادي نتعرفوا فيها على لي شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون. شكرا بزاف، تهلاو في ويوسكم والله يوفق، التوفيق للجميع. نتمنى انكم تابوناو في لاشين ديالي اللي مازال متابونا، واللي مازال ما دارش، اللي مازال ما دخل لاباج ديالي الفيسبوك يعني كيشوفني غير عبر اليوتيوب، انه يتفضل مشكورا لاباج فيسبوك، غادي يدير تما واحد جروب يعني كاين فيه دي بي دي اف ديال لي كور، ويمكن لكم تطرحوا اي تساؤل. نتسناكم في لي كومونتير ديالكم، يعني اللي ما فهم شي حاجه ولا مثلا طريقه باش يعني طريقه باش خدمت هذا الفيديو لا كانت عيانه ولا شي حاجه، نتمنى انكم تواصلوا معايا. والسلام عليكم ورحمه الله.